السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس ديال اليوم هو كيف ما كتشوفوا فراشة، أبسط طريقة باش نصوبوا الفراشة. هنا كناخدو الثوب اللي déjà خديناه فيه 3 متر، نقدروا نديرو على جوج، نقص عاود على 4، عاد ناخدو القواعد. هنا بالنسبة لهاد الثوب اللي كيف ما خديناه هو هذا على 3، déjà سرحناه، هنا غادي يولي عندنا على 4، على 4. هنايا الجهة اللي مسدودة هنا، اللي مفتوحة هنا، واللي مسدودة هنا. اللي مسدودة هنا هي اللي غادي ناخدو عليها القواعد كيف ما شفنا. هنايا خدينا القواعد. بالنسبة لهنا ضروري في العنق غادي ناخدو 8 سنتيم اللي déjà خديتها هنا. من بعد غادي ناخد القياس ديال، ناخد القياس ديال الكتاف، غادي نقسمو على جوج، هو اللي غادي ناخدو هنا. قياس ديال الكتاف مقسوم على جوج من هنا لهنا. Alors خدينا هاد 8 اللي قاعدة، خدينا من هنا لهنا النصف ديال الكتاف. من بعد كيفاش غادي ناخدو؟ غادي ناخدو تقويره ديال السوق، السوق على حساب من 9 حتى ل 12. بالنسبة للاخوات اللي كيبغيوهم مسدودين ما مفتوحينش بزاف اولا السوق هابط، يمكن نديرو حتى لهنا. من بالنسبة لهاد التقويره اما نديروها بهاد الاله، هاد المسطره اللي déjà وريتها ليكم، ناخدوها فحال هكايا ندوروها على حساب حنا اللي بغينا. غادي ناخدو السوق هكذا. اللي ما عندهاش تقدر تراسها غير بيديها وتحاول تاخد نفس العبار، ومرة مرة تقيس على العنق ديالها باش تشوفوا واش من 9 حتى ل 12، ماشي مشكل. هنايا بالنسبة للفوق غادي ناخدو هنا 3 سنتيم في الجنب ديال الفراشة. Alors خدينا 3 وهنا خدينا النصف ديال الكتاف، غنجيو من هنا ل3 وغادي نسطرو فحال هكا، حيت هذا غادي نحيدوه، هاد l'espace اللي هنا غادي نحيدوه. من بعد لتحت غادي ناخدو الطول ديال هاد الجلال. هاد الجلال انا دايراه مثلا هنا على 4 كيف ما وريتكم في الثوب، هنا وريتكم في الورق على 4، هذا الفوقاني وهذا التحتاني. هنايا غادي ناخد الجلال مثلا عندي فيه 50، غناخد النصف ديالو، النصف ديالو هو هذا. اذا اش كتبقى عندي هنا 25 وهنا 25 سنتيم. من هنايا هنا التقويره باش غادي ندور لهنا، كل واحد كيفاش كياخدها، تقريبا من 8 حتى هذاك المسافة اللي بغيتي من هنا ديال الفراشة، باش ما تجيكش طالعه بزاف. اللي بغا طالعه بزاف يطلع، اللي بغا مهابطه يهبط شوية. نفس الشيء غادي نديرو هنا، غادي ناخدوها دايرة بحال هكايا، هذا هو الجلال غادي ناخدوه داير. بالنسبة طبعا اللي ما عندوش المسطره ياخدوها غير هكا ويطراسي باش يهبط من هنا. من 8 تقدر تطلع اي مسافة بغيتي هنايا. من بعد غادي نحيد هاد البلاصة من هنا الفوقانيه والتحتانيه بجوجهم. اذا هنا على 4 غادي نحيدو، غادي نحيد هادي من بعد غادي نحيد هاد الهبطه ديال الكتاف ديالهم فوق والتحت بحال هكا، باش غادي نحيد هذا. هنا وريتكم في الورق باش حيت كتشوف فيه القواعد، اما الثوب ما غاديش تشوف القواعد مضبوطين. من بعد هذا عندي الفوق وعندي التحتاني، التحتاني غادي نحيدو الثوب التحتاني déjà درتو على 4. الفوقاني غادي نقطع ليه هاد التقويره ديال العنق. هنايا اما نقدر ندير فيه هنايا عقيق ولا سفيفه ولا شي حاجة ونديرو غير داير، بغيت ندير فيها راندا ولا شي حاجة غادي نهبطها من هنا، غادي نعاود ناخد من هنا. اما 40 سنتيم او 30 سنتيم على كل واحد، اما 40 او 30 سنتيم على حساب اللي بغى يدير فيها الرنده ولا السفيفه. من بعد غادي نفتح هاد التقوير هذا اللي غندير فيها الرنده، غنفتحها بحال هكا. دابا هنا خديتها الفوقاني. بالنسبة للتحتاني، هذا اللي لتحت déjà راه مفصل على هذا الفوقاني. اشنو غنجي هنايا؟ غنجي هنايا وغادي ندير ليه، غناخد هنا 3 ديال السنتيم من هنا لهنا، غناخد 3 ديال السنتيم من هنا لهنايا، 3 سنتيم هنايا. علاش غادي ناخد من هنا لهنا 3 سنتيم؟ باش غادي ندير هاد التقويره هنا ديال التحت، وهنا 8 راه déjà خايدينها، وهنا غادي ناخدو من هنا لهنايا باش تجينا 3 3 على حساب الطوق، اما 2 او 3. نقدر ناخدو اما 2 ولا 3 الا بغينا هابط ولا بغينا طالع. من بعد كنديرو ليه هكا، كاين اللي كيقطعو فحال هكا، كاين اللي كيقطعو فحال هكا، داير فحال هكا. الا ما بغيتيش هابط على الظهر بزاف، هنا غادي نقطعو هاد المسافة اللي هنا، نقطعوها بحال هكا، اولا نقطعوها فحال هكا ونخرجو فحال هكا. هادي ديال اللور. بالنسبة للدرس تاع اليوم اللي هو الفراشة، هو درس بسيط كيف ما كتشوفوا، نتمنى تكونوا استفدتوا منه. طبعا ما تنساوش الاشتراك في القناة وكذلك الصفحة الرسمية وال groupe طبعا، وما تبخلوش علينا les commentaires ديالكم. وبالنسبة للاخوات كاين الموضوع ديال الطبخ نقدر نديرو في القناة، الى طبعا الاخوات بغاوه ولا هذا يمكن لهم يكتبوا des commentaires في قناة باش يشجعوني على هذا الموضوع. الا بغيتو الطبخ مثلا اشياء تباع نصنعها في المنزل، مثلا كبسكويت دراري، كوكيز، شوكولات للدهن، بزاف، مثلا كاشير. المهم الاخوات اللي شجعوا على الموضوع يقدروا يتركوا لي les commentaires في القناة، وانا ان شاء الله غادي نتطرق للموضوع. وبالتوفيق للجميع العضوات.